بسم الله الرحمن الرحيم. رح نحكي هلا عن الحصة الثانية اللي هي عن أجزاء الأذن الموجودة عندي هون. احنا حكينا انه قبل الحصة الماضية حكينا انه بتنقسم الأذن إلى 3 أقسام: الأذن الخارجية والوسطى والداخلية. الأذن الخارجية رح أبدأ معاها اللي هي بتتكون من صوان الأذن. حكينا انه صوان الأذن اللي هو الجزء الخارجي اللي بيكون موجود واللي بنشاهده احنا أمامنا بيكون عبارة عن مكون من مادة غضروفية. المادة الغضروفية بتكون أقل صلابة من العظام، فبتقدر انك انت تحركها بايدك. طبعا وظيفة صوان الاذن تجميع الصوت وتوجيهه يوجهه الى القناة السمعية. قناة الاذن او القناة السمعية اذا لها اسمين: قناة الاذن او القناة السمعية. هي عبارة عن قناة ضيقة وقصيرة تعمل على نقل الموجات الصوتية إلى طبلة الأذن. لاحظها قدامي هون، عندي هذا صوان الأذن وهاي كلياتها تسمى القناة السمعية أو القناة الأذن. طبعا تنتهي بغشاء الطبلة. طبلة الأذن هي عبارة عن طبقة جلدية رقيقة مشدودة موجودة في نهاية القناة السمعية، تحول الموجات الصوتية إلى اهتزازات. وظيفتها طبعا سميت بالطبلة لأنها تشبه الطبلة العادية اللي احنا بنعرفها، اللي لما اني اضرب عليها تقوم بالاهتزاز واصدار صوت. هاي اذا وصل إلها الموجات الصوتية، الصوت إذا وصل لطبلة الأذن اللي هي عبارة عن غشاء رقيق تعمل على تحويل الموجات الصوتية إلى اهتزازات، وبهيك بتكون انتهت عندي أنا الأذن الخارجية. نبدأ هلا بالأذن الداخلية. لاحظ معي بتتكون من 3 عظيمات، هاي عظيمة، هاي 2 وهي الثالثة. طبعا سميت بالعظيمات مش عظم لأنها صغيرة جدا، يعني مصغر للعظم. كلمة العظيمات مصغر للعظمات. عندي هون تتكون من المطرقة والسندان والركاب، هدول أسماء العظيمات الثلاث. عندي المطرقة متصلة بطبلة الأذن، والسندان بتكون متصلة بالمطرقة، والركاب بتكون متصلة بجهة من السندان، والجهة الأخرى بتكون متصلة بالأذن الخارجية. طبعا وظيفتهم إنهم بيهتزوا الواحدة تلو الأخرى، واحدة ورا الثانية ورا الثانية، يعني متصلين مع بعضهم عند وصول الاهتزازات من طبلة الأذن لهم. وظيفتهم فقط هو الاهتزازات، وينقل الركاب هذه الاهتزازات إلى الأذن الداخلية. الحصة اللي وراها بكمل لك وظيفة الأذن الداخلية وبنشوف من إيش متكونة. يعطيك العافية.